السلام عليكم الاخوان، كي راكم مزيانين؟ اموركم هانيه؟ اليوم الاخوان جا لكم واحد الشقة في سات فيلات الاخوان، طنجة اللي قريبه للكليه اللي كاينه تما. كاين الاخوان مع الدخلة هنا الاخوان، مول الشقة ديال هنايا حسب واحد البلاكار ديال الصبابط هنايا. الشقة الاخوان جات الطابق الارضي ولكن عالية بحال الديكور ديال الطابق الاول. الاخوان بيت النعاس. هاد الشقة الاخوان عندها جوج جهات، مشمشه نقية. الاخوان بيت نعاس في واحد البلاكار في الحيط، مفيكسي في الحيط. هذه الاخوان المساحة ديالها 71 متر، الطابق الارضي، جوج واجهات. الثمن الاخوان ملاقطه، اخر ثمن 68 مليون. هنايا الصالون كما تشوفوا. هذه الاخوان تتباع خاوية. كما قلنا الاخوان السكن عندها جوج واجهات، تشوف الشارع والشارع لهاد الجهة والشارع لهاد الجهة الاخوان. الاخوان الكوزينة فيها واحد الباركو في الكوزينة، هي طلعوا على الشارع الاخوان. واحد البارك طلع، واحد البارك كاين تما كاين. اطلع الاخوان واحد الباركي كاين تما كاين. دابا الاخوان نمشيو للطواليت باش تسكم الله. لا عفوا، نمشيو للبيت الثاني. لا عاود تا هو تيطلع برا الشارع. كما قلنا الاخوان سات فيلاج طنجة اللي قريبة للكلية، الطابق الارضي ولكن عالية، المساحة 71 متر. الثمن الاخوان ملاقطة، اخر ثمن 68 مليون. يعني الاخوان طواليت والدوش عزكم الله اللي جا كبير تبارك الله. الاخوان هذا هو الصالون. الاخوان مرحبا بالجميع الاخوان، والى فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا جزيلا. واللي مهتم الاخوان مرحبا، اللي عنده الغرض مرحبا.